شلونك ابو دانيلو؟ الحمد لله. شو أخبارك؟ الحمد لله. شرفتونا اليوم بستوكهولم، بس انت عايش بستوكهولم. عايش بستوكهولم أنا. اي، وانا شرفت بيك، التقينا لاول مره. بس اريد اعرف انت شنو شعورك ودانيلو راح يلعب للعراق؟ طبعا كلش فرحان وكلش فخور طبعا انه دانيلو يمثل المنتخب العراقي. هذا يعني شرف الي، له، لكل عائلتي، عائلته. طبعا هاي كانت امنية كأب انه ابني يلعب بالمنتخب العراقي، وتحققت الامنية هذه. كنت تتوقع في يوم راح يلعب؟ مع الظروف الصعبة الواحد كان عنده بالاوراق العراقية ما كنت متوقع، بس لكن اكو هنا الجهاز الموجود سهل لنا اياها، شكرا الى مثلا احمد سوى لنا اياها الاوراق وهاي، فاحنا مشكرين السفارة العراقية واللجنة الموجودة هنا اللي سوت لنا اياها كل سهلة. طبعا نشكر طبعا الكابتن عدنان درجال والاتحاد العراقي لكرة القدم اللي ساعدونا وانهم يسووا لنا اياها الفرصة كحلم. اهنيك على دانيلو، ويعني لاعب موهوب ورائع، واتمنى له كل التوفيق. شكرا جزيلا. شكرا. تحياتي.